أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق، يا أحد يا صمد يا وهاب يا رزاق، يا نبيل يا دليل يا وهاب يا رزاق، يا علي يا شامخ يا وهاب يا رزاق، يا الله يا رزاق، يا عالم يا حاكم يا وهاب يا رزاق، يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا رزاق، يا وكيل يا كفيل يا وهاب يا رزاق، يا الله يا رزاق، يا نفاح يا مرتاح، يا وهاب يا رزاق، يا طاهر يا مطهر، يا وهاب يا رزاق، يا مهلك يا منتقم يا وهاب يا رزاق. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا الله يا رزاق، ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا رزاق يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم يا الله يا رزاق. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا. يا الله يا رزاق، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا الله يا رزاق، اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. يا الله يا رزاق، اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى. افعل بي كذا وكذا. يا الله يا رزاق، يا أحد يا صمد يا وهاب يا رزاق، يا نبيل يا دليل يا وهاب يا رزاق، يا علي يا شامخ يا وهاب يا رزاق، يا الله يا رزاق، يا عالم يا حاكم يا وهاب يا رزاق، يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا رزاق، يا وكيل يا كفيل يا وهاب يا رزاق.
رزاق يا الله يا رزاق يا نفاح يا مرتاح يا وهاب يا رزاق يا طاهر يا مطهر يا وهاب يا رزاق يا مهلك يا منتقم يا وهاب يا رزاق رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا الله يا رزاق ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا الله يا رزاق يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم يا الله يا رزاق ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا يا الله يا رزاق شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم يا الله يا رزاق اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد يا الله يا رزاق اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا يا الله يا رزاق يا أحد يا صمد يا وهاب يا رزاق يا نبيل يا دليل يا وهاب يا رزاق يا علي يا شامخ يا وهاب يا رزاق يا الله يا رزاق يا عالم يا حاكم يا وهاب يا رزاق يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا رزاق يا وكيل يا كفيل يا وهاب يا رزاق يا الله يا رزاق يا نفاح يا مرتاح يا وهاب يا رزاق يا طاهر يا مطهر يا وهاب يا رزاق يا مهلك يا منتقم يا وهاب يا رزاق رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء
وهو القوي العزيز يا الله يا رزاق. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا رزاق يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم يا الله يا رزاق. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا. يا الله يا رزاق شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا الله يا رزاق اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا الله يا رزاق اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى. افعل بي كذا وكذا